أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. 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 اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد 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 اللهم صل على اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل على اللهم صل وسلم على نبينا محمد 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على نبينا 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 محمد
اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا اللهم صل وسلم على نبينا محمد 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 اللهم صل وسلم على نبينا محمد